محمد حب يثبت لي انه طبق شروط التبديع بتاعه موقعه على النووي، فوراني انه ملوش اي عذر. هل بدعت النووي بالظن والشبهه؟ لا. هل بدعت بالتسلسل؟ لا. هل بدعت فيما لم يثبت بالدليل كونه بدعه؟ لا. ايضا هل بدعت احدا لم يثبت انه وقع في هذه البدعه؟ ايضا لا. ولا فيما ثبت عند مرتكبه مانع معتبر يصرفه عن الكفر. طيب ما هو المانع المعتبر؟ هل النووي جاهل جهلا لا سبيل معه الى العلم؟ هل بدعتهم لهم فيها برهان ومعتبره؟ لا، غير معتبر. يعني النووي طلع فاهم كل حاجه وملوش اي عذر عندك اهو، يستاهل يطبق عليه شروط التبديع كلها. انا بقى الزمتك بقواعدك، قلت لك ليه عند التبديع بتطلعه مجرم وعند التكفير بتطلعه غلبان، مع ان شروطك للتكفير هي شروطك للتبديع، ومع انك بتقول بدعه مكفره. الشغل اللي بتعمله ده يا محمد مش شغل علمي، ده شغل بتوع الثلاث ورقات. اللي فات ده كان كلام علمي، لكن في بعد تاني اخلاقي لازم يتسلط الضوء عليه. احنا قدام انسان يروغ منك زي الثعلب، وحسب الهدف يتغير الكلام. الاول كان بيقول لك لم اطلق على النووي حكما بتكفير ولا بغير تكفير. هل صحيح انك كفرت النووي؟ انا ما اطلقت حكما عليه لا بتكفير ولا بغير تكفير. قلت هو اشعري وله حكم الاشعريه، فان كان الاشعريه كفار فهو كافر معهم، وان كانوا مسلمون فهو مسلم معهم. وبعدها يطلع واحد من اصحاب محمد شمس يقول انه بيكفر النووي، وان محمد لو قال ما بكفروش هيكذبه. وانا بقول الكلام ده في رقبه محمد شمس الدين، لانه هو اللي اذاع الكلام ده بين الناس. واللي اذا كان يقول انه لا يكفر النووي، والله هذا غير صحيح. الحق انه يكفر النووي، ولو قال انا لا اكفر النووي انا هقول له لا انت بتكفر النووي، وانا مش لن افصح، لكن لو اردت سافصح. وبعد كده يقول لك ليس كافرا عندي. انا اقول ان هذا الانسان ليس كافرا عندي، انا لا اعد هذا الانسان بعينه كافرا. الاخ محمد سمير اللي سمعتوه حالا كان صديق محمد شمس، يعني مش من الاعداء. اسمعوا محمد كان بيقول عنه ايه. فكذلك سواء كان او انت او احد من الاخوه لو شتمني لعرفت انه لا يريد الا الخير. دي بس حاجه توريكم احنا بنتعامل مع مين. طول ما انت عايش لازم تكون متابع اخر ابديت نازل في السوق لمحمد. وفي حاجه تانية صعبه جدا، انا يا جماعه بعيش ازمه لما باجي ارد على محمد. انا بتكلم وهو ما بيسمعنيش. يعني هو في اول كلام له قال لي لماذا تطالبني بتكفير النووي؟ انت الان تطلب مني اكفره؟ فرديت عليه في الحلقه بتاعتي قلت له انا لا اطالبك بتكفيري، انا بس بكشف تناقضك عشان انت بتشترط للتبديع ما تشترط للتكفير. بيقول لي انت الان تطلب مني ان اكفره؟ يا حبيبي اذا كنت انت بترد على منشوري اللي انا معترض فيه على الوقوع في النووي وتبديعه، هطلب منك تكفيره؟ بيقنع متابعيه ان لما بقول له لماذا لم تكفر النووي ان بطلب منه تكفيره. هو فاهم ان بحكم قواعده وببين تناقضه وان مش بطالبه بتكفير النووي، لكن يرمي بلاء عليك ويقول لك تطالبني بتكفيرهم عشان يتهرب من الاجابه. فرجع تاني في اخر رد له يكرر نفس الكلام، لماذا تريدون مني ان اكفر النووي؟ لكن انا لا اراه كافرا، لماذا انتم تريدون مني ان اكفره؟ بص يا محمد، انا بقترح نعملها نغمه موبايل لسماع نغمه لماذا تريدون مني ان اكفره. اضغط واحد. نقول طور يقولوا احلبوه. يا ابني ده طور، يقول لك ماليش دعوه لازم تحلبوه. يا ابني احنا بنقول لك لماذا لا تكفره عشان نبين تناقضك. لا ماليش دعوه. لماذا تطالبونني بتكفيره؟ هل ده غباء وبلاده عقل مثلا؟ الحقيقه لا، محمد مش غبي، محمد بيستغبى متابعيه. توضح له موضع الالزام يهرب منه ويعمل لك حته عاطفيه والشنطه فيها كتاب دين. عايزين نكفره ليه بس؟ قلت لكم بقى حاجه من الزمن الجميل، ايام ما كان محمد عارف حجمه وبيتكلم كلام منضبط. اليوم انا كنت اتكلم مع احد الاخوه حول فئه ظهرت جديدا تحاول أن تأتي ببعض الآثار من السلف، يعني تقرأ كتب السلف وتنزلها بطريقة معينة على الواقع، فيكون إنزالهم لتلك الآثار فيه مشاكل وفيه تكفير وفيه يعني أمور خطيرة جدا. أهو أنت بتعمل كده دلوقتي يا محمد، بتاخد كلام السلف العام تنزله على الأعيان. حد من السلف قال قول كذا من أقوال المبتدعة تقوم تقول النووي قال كذا يبقى النووي مبتدع. نفس الفكرة بالظبط. الفرقة طبعا يعني المتزعمين لها شباب في الغالب، ليس فيها علماء. سبحان الله، الكلام منطبق عليك بالظبط، شاب ومش عالم وعمال تفتي وتهبط. نكمل. طيب، فهذه الفئة يأتون ببعض الآثار عن السلف، فتجد مثلا الإمام أحمد يقول من قال كذا فهو كافر، أو الإمام سفيان الثوري من قال كذا فهو كافر، فيقولون إذا هو كافر، فيقولون فلان مثلا عالم من العلماء هم أشهر شيء عندهم تكفير النووي وابن حجر، هذا مثلا أنكر صفة أو قال أن الله سبحانه وتعالى ليس بالسماء وشابه ذلك، وهذه كفر فهم كفار. هو ده بالظبط اللي انت عملته، سوغت القول بتكفير النووي وابن حجر وقلت ان تكفيرهم اجتهاد. هل القول بتكفير الأشاعرة وكفرهم قول ضال ام انه اجتهاد؟ لا، هو اجتهاد. هل صحيح أنك كفرت النووي؟ أنا ما أطلقت حكما عليه لا بتكفير ولا بغير تكفير، قلت هو أشعري وله حكم الأشعرية، إن كان الأشعرية كفار فهو كافر معهم، وإن كانوا مسلمون فهو مسلم. نكمل مع المقطع الحلو بتاع محمد. طب وين مشكلة هؤلاء الشباب؟ مشكلتهم أنهم اطلعوا على كتب السلفي قبل أن يفهموا أمور كثيرة تتعلق أو قبل أن يصبح عندهم القدرة على إدراك كتب السلف أو طريقة كلام السلف. بيقول لك المشكلة أنهم اطلعوا على كتب السلف قبل ما يدركوا طريقة كلام السلف. تعالوا بقى نشوف محمد بينصح بإيه. واحد عامي ما بيفهمش كتب السلف، الراجل عامي متصور أن محمد شمس طالب علم قوي، فبيقول له أنت ما شاء الله تستطيع أن تنهل من النبع، ولكن ماذا عنا نحن من نقلد نرجو الإفادة؟ فراح محمد قايل له كتب السلف متوفرة. المقطع اللي احنا لسه سامعينه الناس نشروه لمحمد وواجهوه بيه، وكالعاده قعد يلف ويدور ويقول السياق مقتطع والسياق بتنجاني، وكنت بقصد التكفير بالتسلسل، وقعد يقول اللهم اقطع من قطع كلامي واخرجه عن سياقه، مع ان الكلام مش مقتطع ولا حاجه. هو اتكلم عن مسألتين، المسألة الأولى كانت إنزال نصوص السلف العامة على الأعيان، والمسألة الثانية التكفير بالتسلسل، بس هو اعتمد على ان مفيش حد بيراجع وراه. فاحنا خلاص فهمناكم الخدعة، شوفوا المقطع كامل واحكموا، لان مفيش واحد بيدلس هيعترف بالتدليس ويطلع نفسه نصاب، لازم يقول الكلمتين المحفوظين اخرجوا كلامي عن سياق.